يكون يعني للأسف بالربع الأول من نعم. العام الحالي. صحة ما عليك، سلامات، بس ما يكون في اكيد انت ماخذ أنا المطعوم. مش عارف، لا منك هي خوف. مش هي نعم. حساسية شوي. طيب اسمح لي واسمحوا لي الساده المشاهدين، خلينا هناك اخبار اشاعات تتحدث عن حول أنا ما فعاليه. كملتك، بس ما كمل عشان ترتاح انا بدي تشرب مي. لا مش مشكلة، تفضل. مش مشكلة. تفضل. الاتفاقيات الثانية اللي عملناها هي مع شركة فايزر. وشركة فايزر يعني أخذنا منها ما مقداره 1,000,000 جرعة، وهي